هاي النتيجة اللي بعد شهر الثاني، هو الأسبوع الثاني، أنا وصلت هاي النتيجة اللي أنا يعني كنت أحلم أوصل، وإن شاء الله بعد وبعد. يعني بمتابعتك إلي وبنظامك الحلو اللي بدون منحفات، وسبق وقلت لك أني أخذت منحفات ودمرني تدمر، يعني بحيث نمت مستشفى من وراهن. الحمد لله والشكر بمتابعتك إلي وبنظامك الحلو اللي يخبل إنه أنا وصلت هاي المرحلة. يعني أشكرك جزيل الشكر. عن كابتن، هاي البصمة إلك خصيصا، أنا أشكرك ورحم الله والديك وما قصرت وياي، لأن أنت ساعدتني مو بس بالنزول، ساعدتني مساعدة إنسانية، وساعدتني بالاشتراك، كان اشتراكك كلش حلو يخبل وكلش مناسب إلي، لأن أني تعرف حالتي المادية مو هالقد، وأنت تريد مو بس يعني على مود الفلوس، الله شاهد علي، الله شاهد علي، الله شاهد علي، تريد إنه الزبائن إنه يوصلون مرحلة ونتيجة تخبل، مو بس أنت على مود إنه تحصل على فلوس، لا والله العظيم. تمام، لأن أنت ساعدتني مساعدة إنسانية ويعني وصلتني مرحلة تخبل، وإن شاء الله بعد أكثر وأكثر. يوفقك إن شاء الله يا رب ويرزقك بجاه النبي، إن شاء الله الله يفتحها بوجهك يا ربي، وإن شاء الله كل وحدة تتمنى توصل هاي المرحلة تشترك ويا كابتن حمودي وتوصل والله نتائج مو طبيعية ومتابعة كلش حلوة زين، ومتابعة أخوية، وفعلا فعلا أني ما شايفة واحد هيجي يتابع إنه الزبائن مالته على مود يحصل على نتيجة، مو يحصل على فلوس، لا والله.